نصاب كامل. سنوافيكم بالأرقام فيما بعد. بدأ الاستقبال على الساعة 9 افتتاح القرآن الكريم، ثم كلمة توجيهية للكتابة الوطنية أو الكاتب الوطني يلقيها الأخ بطبيعة الحال رئيس المؤتمر سي حسن. بعد ذلك نمر إلى المقرر التنظيمي ونباشر عملنا مباشرة باختيار الكاتب الجوي كمرحلة أولى. بعد المرحلة الأولى ستكون لنا وقفة استراحة شيء، ثم نمر إلى المرحلة الثانية لنتم العملية الانتخابية، اختيار نائب الكاتب الجهوي ثم النائب الثاني، ثم اختيار أعضاء المكتب الجهوي، وبعد ذلك نمر إلى الغذاء والصلاة إن شاء الله تعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في لقائنا هذا. كاين بعض الإخوان يطرحوا ما غاديش نطول بزاف، كاين بعض الإخوان يطرحوا أسئلة لماذا ما زادش التقرير الأدبي والتقرير المالي. هذا مرحلة انتقالية وقرر المكتب الوطني من بعد تدارس الأمر، فيصعب باش يكون تقرير ادبي ومالي يجمع بين 3 ديال الجهات، ويصعب كذلك النقاش والمحاسبه على ذلك في هذه المرحله الانتقاليه. والتقرير الادبي والمالي سيحيله المكتب القادم للمكتب الجديد ان شاء الله تعالى. وليتفضل رئيس المؤتمر سي حسن الصين مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بداية هذا التكليف بالالتقاء بقيادات نوعية في هذه الجهة عملنا معهم سنين طوال، وعرفنا مجموعة منهم، ولا يمكن لنا إلا أن نكن لهم كل الاحترام خاصة من حيث مصداقيتهم، ومن حيث عملهم الدؤوب، ومن حيث كذلك جل العمليات والسلوكات التي أبانت على أن هذا المشروع الذي نحمله جميعا إنما هدفه هو خدمة الشعب المغربي بصفة عامة وخدمة أسرة التعليم. إخوة المؤتمرين، أخوات المؤتمرات، نشكر كذلك اللجنة التحضيرية التي قامت بكل الواجب لأجل الترتيبات واللمسات التي كانت ضرورية لإنجاح من مثل هذا المؤتمر. منذ ما يقرب من أسبوع ونحن في تواصل مع الإخوان خاصة السي حمامي والسي لويس لأجل أن نتعاون جميعا ليكون انتخابنا وترشيحنا لأعضاء في مستوى المسؤولية التي ستلقى على عاتقه. يومي 23 و 24 أبريل 2016 تم المؤتمر الوطني للجامعة الوطنية لمنظمة التعليم، والحمد لله انتخب مكتب وطني جديد بكل ديمقراطية وبكل شفافية، جعلت العديد من المنظمات النقابية لا نقول تحسدنا، ولكن نقول تريد أن يكون نموذجنا هو النموذج الذي يحتذى به في لقاءاتنا. جميعكم تابع انتخابات بعض المنظمات النقابية المغلقة التي لا يعرف عنها أي شيء حتى تسمع عن الكاتب العام لنقابة معينة. جميعكم ربما تابع كذلك بعض الأحزاب السياسية في انتخاباتها لأماناتها العامة، وليس ببعيد انتخابات حزب الأحرار، كيف تم انتخاب رجل مستقيل من حزب يحسب على التكنوقراط، وبين عشية وضحاها أصبح كاتبا عاما وأمينا عاما لحزب ربما سيسير أمر الحكومة والشعب المغربي. جميعكم كذلك تابع قبل ذلك
مؤتمر الطام الذي تم من خلاله انتخاب امين عام للتصفيق. فبكل فخر اقول بالرغم من اننا نجد صعوبه في هذا المنهاج الانتخابي للاتحاد الوطني للشعوب المغرب، ومنهاج الشريك ديالنا اللي هو حزب العداله والتنميه، نجد صعوبه داخل قاعات المؤتمرات لنصل الى ما نصبو اليه، سواء من حيث الحصول على الأغلبية المطلقة وإعادة الانتخابات، ثم الحصول على ربما على الأغلبية النسبية، ولكن بهذه النقطة ثمن غالي. قلت البناء التنظيمي الحمد لله اليوم مع الاتحاد الوطني للشعوب المغرب ومع الجمعية الوطنية للموظفين التعليم يأخذ بعدا استراتيجيا، لأن بناء الذات هو الكفيل بأن تتلاحم القوة داخل الجامعة الوطنية للموظفين التعليم لأجل بلورة وتأسيس وانتخاب مكاتب مجالية قادرة على تحمل المسؤوليات. النقلة النوعية كما تتابعون تتجلى خاصة في كوننا انتقلنا من انتخاب مكتب آلي يدبر فقط الشؤون التعليمية والتربوية وشؤون أسرة التعليم إلى اعتبار الوظائف التي سيقوم بها هذا المكتب المجالي. وهذه الوظائف لا يمكن أن تتحدد إلا من خلال رؤية جديدة تبناها الاتحاد منذ ما يقرب من 5 أو 6 سنوات، وهي رؤية التعاقد ما بين المكاتب المجالية والمكتب الوطني. لذا ارتقينا من داخل المقرر التنظيمي للهيكلة الجديدة والذي صدق عليه كذلك المكتب الوطني يوم 13 يونيو 2016، ارتقينا أنه من داخله نبني رؤيتنا للمكاتب المجالية من خلال وظائف الأعضاء داخل المكتب الجهوي، ومن خلال الملمح الذي نريده جميعا كنقابة لأعضاء هذا المكتب. ملمح النقابي اللي هو مسؤول عن الشؤون النقابية، ملمح كذلك المسؤول عن الشؤون التنظيمية، ملمح كذلك المسؤول على ملف المرأة، وهكذا دواليك. فاليوم نحن أمام هذا التوجه الجديد الذي يحاول المكتب الوطني من خلاله أن يؤسس لمجلس وطني قوي. أنتم تعلمون الآن بأن الجامعة الوطنية للموظفين التعليم لا يمكنها أبدا أن تنظم مجلسها الوطني الأول بعد المؤتمر الوطني الخامس إلا بعد اكتمال الهيكلة المجالية. فنحن إن شاء الله أمام مؤتمر جهوي سيفرز لنا قيادة جهوية مسؤولة يكون دورها الأساس تنظيمي بنائي داخلي، أي بناء المكاتب الإقليمية داخل جهة خنفرة بن الله. بعد ذلك يمكننا آنذاك قانونا وتنظيما عقد مجلس الوطني. ما هو الأفق ديالنا حنا في هذا المجلس الوطني؟ أفقنا في هذا المجلس الوطني أن يكون كذلك بناؤه وتصويره استراتيجيا. نحاول منذ ما يقرب الآن من 15 يوم إلى 20 قل من انعقاد اللجنة الإدارية، بل أكثر من ذلك من التصريح الذي قدمه الأخ الكاتب الوطني الأخ عبد الإله الرحمن في المؤتمر الوطني الخامس، نحاول بلورة ما يسمى بمخطط استراتيجي أو ما نسميه بمخطط الولاية كلها. مخطط الولاية الذي يبدأ منذ انتخاب الكاتب الوطني إلى تجديده في المؤتمر الوطني السادس. خاص تكون عندنا رؤية، خاص يكون عندنا وضوح في المخطط. فنحاول اليوم أن نبني مخططا استراتيجيا ل5 سنوات
وعرضه على المجلس الوطني القادم والمصادقة عليه من لدنه. بعد ذلك عاد تجي المرحلة ديال ما يسمى بالبرنامج السنوي اللي غادي يكون جزء فقط من المخطط الاستراتيجي، وهذا لا يمكن أن يتم إلا بالتضافر ديال جميع المكاتب المجالية. خصها تكون قوية. علاش؟ لأن مباشرة بعد هذا البناء خصنا حنا كذلك في الجهات نديروا مخططنا الاستراتيجي بناء على المخطط ديال المكتب الوطني اللي صادق عليه المجلس الوطني بطبيعة الحال. وعلى ذلك الأساس غادي يمكننا نتعاقدوا مع الأقاليم والجهات تتعاقد مع المكتب الوطني، ولكن بنا بالذات هذا ما يخليناش نغمضوا عينينا على ما يقع في الساحة. وما يقع في الساحة في بعض الأحيان يسابقنا الزمن فيه ويغالبنا. اليوم داخل، أنا ما بغيتش نتوسع داخل الحق الاجتماعي، ما بغيتش نتوسع فيه بزاف لأن غادي يدينا داخل الحق التعليم فقط. اليوم داخل حق التعليم هناك توتر كبير، هناك مآزق، هناك نتوءات، هناك ملفات، وما غاديش نجزء أنا، ولكن نقولها غير بصفة إجمالية. عندنا ملفات إقليمية وجهوية خطيرة جدا، عندنا ملفات عالقة باقي معلقة منذ زمان، وربما كان النظام الأساسي ديال 2003 هو سبب بروزها. عندنا ملفات كذلك فئوية وما أكثرها، راه غدا تكمل مع ضحايا النظامين ياك، راه ممكن تكمل معاه وتلقى حل، ولكن بعد ذلك غادي تظهر المشكل ديال المتعاقدين، يبداو يخدموا يقولوا بسم الله ولكن لا بغينا الادماج، او داك موقف لا بغينا الادماج خرج الشارع، وهكذا دوالي. ونحن قدرنا اننا خاصنا نكونوا صادقين على الناس، هادشي اللي فيه، ما عندناش حاجه اخرى. قدرنا ان نكون رجالا ونساء، ان نكون جميعا موجودين في الساحه لتأطير هذه الملفات، لتأطير هذه الفئات، ماشي فقط باش نحوهم الطابع. جيتوا نتوما طبع، جاو هادو طبع، جاو هادو طبع، علاش انهم سبقونا. وهناك ملفات كذلك انا كنسميها ملفات استراتيجيه باش ما نطولش على الاخوه ديالي. هناك ملفات استراتيجيه الان، واولها النظام الاساسي اللي غادي يرهن الاسره التعليميه لسنوات. النظام ديال 85 بقى فوق ظهرنا 17 سنه ديال 85، والنظام الاول كان في 67. النظام الثاني الثالث 2003 شحال دابا من سنه؟ 13 سنه. وهذا اللي غادي يخرج الله اعلم حتى هو فوقاش يخرج بعدا، وشحال غادي يبقى، وشحال من ثغره غادي نقولوا يا عباد الله راه شوف الثغرات اللي فيها، عاود خصنا واحد 17 سنه اخرى باش نعالجوها. اذا خصنا نكونوا حذرين. ملفات استراتيجيه الان كتناقش مجانيه التعليم، ملفات استراتيجيه الان كتناقش اللي هي اصلاح منظومه التربيه والتكوين. هذا او هذه المجالات راه يمكننا نجلسوا في واحد القاعه ونناقشوا النهار كامل والليله كامله وكل واحد يمشي في حاله، وراه درنا ندوه. لا، التنظيم، مجال التنظيم القوي والذي يستطيع ان يبلور افكارا واوراقا كمقترحات للحلول ويتقدم بها. نحن اليوم ان شاء الله بعد مسيره طويله لهذه الجهه
سنكمل إن شاء الله المشوار، وسننتخب بإذن الله مكتبا جهويا قويا لا يرضي النقابة فقط، لا، يكون في مستوى طموحات هذه الجهة. يا أبا ذر إنك ضعيف، وإنها أمانة إلا من أخذها بحقها وأدى ما عليه فيها. أعطي الكلمة لأخي أبو اللطيف العماري ليقرأ عليكم بعض المواد المتعلقة بالعملية الانتخابية ككل، وسيركز ربما في البداية على انتخاب الكاتب الجهوي. وتنشكر السي حماني أنه أعطانا منذ البداية من أن الحمد لله القواعد ديال المؤتمر الجهوي موجودة، لا من حيث النصاب لا من حيث المقررين، وأنتم شهود على ذلك. واللي عنده شي ملاحظة على الرحب والسعة.